من الفيال مورق شاعر منه نستفيد، شاعر يعرف الشيء له وما والاه، انت يا المورقي وش فيك دايم عنيد، ما تخلى البشر يا رجل في حالة، يستفيد الذكي ما يستفيد البليد، اخذ وحده من الثنتين واشتالها، قلبي اقوى من الصخره وضلعي حديد، ولزمت العدا طيبت لك فلاها، ابشر ان الذكاء عندي يمل في جديد، من رجال نشامى تظهر بنات افعالها، مثل ما استور وحبيب وحضرة رشيد، كل لحية ننزلها بمنزلها، يا محمد تعرف الناس فرق بعيد، ما تساوى كبار القوم بعيالها، لا لتنتج مع أصحابي عساها تعيد، وانت خلك تناظرها وتبرى لها، خلوها ما نقصنا مع أهل الطيب دايم نزيد، كب بعض العلوم وعطني يبدالها، جعل راع الخطية يا الربع ما يفيد، ضيع عجنا يا آثم ضيع ريالها، خلوها لا تقول هو أنا عارف الكلام الأكيد،
عارف عمها فالوقت من خلاها تاكل النار ما تشبع وهل من مزيد لا تنوش الجحيم وروح